السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في قناة وصفات أم معاذ الجزائرية. اليوم كما راكم تشوفوا جبت لكم وصفات سحرية تعالج نزلات البرد مع هذا الموسم اللي جاي نتاع الشتاء. أكيد راح ترتاحوا بإذن الله من نزلات البرد، الربو، السعال، الزكام، الحمى إلى آخره. شوفوا هنايا راني حضرت لكم الزعتر البري، ماهوش الزعتر البلدي، البري راهو يباع عند العطارين. يدير انا شريت يعني شريته 100 غرام ب 35,000. نتوما ما على باليش بقداه راح تشريوه. اذا تحطوا الماء في كاسخول، تبدا تهز الغليه، تهز قد الغليه. نتوما تلوحوا 4 ملاعق كبيره من الزعتر البري. تهز غليه او غليه غليتين وتطفيو عليه وتغلقوا عليه باش هذيك الزيوت الطياره نتاعو ما نفقدوهاش مع، يعني البخار ما تروحش، باش تبقى نافعه. هو يعني يكون حار بزاف كما نقولوا، ويكون يعني مع انه محلى بالعسل الحر الطبيعي، اكيد راح يكون نافع مليار بالمية لامراض نزلات البرد، الربو، السعال، الزكام، الارتعاش بالحمى الى غير ذلك. وديروا معاه شريحه نتاع الليمون. الليمون اكيد فيتامين سي، راح يزيد ينشط ويزيد يمد حتى كما نقولوا الطاقه، ويمد النشاط والحيويه لجسمنا، وراح ان شاء الله نرتاحوا من هذيك نزلات البرد. شوفوا الوصفه الثانيه هذه، بعد يعني ما درت هذا المشروب نشربوه في الليل قبل ما نرقدوا. لازم تشربوه يعني ساخن، مع انه هو حار. بالنسبه للزعتر البري نافع حتى لامراض الحساسيه المزمنه. والان راح نبداو ان شاء الله نخدموا الخلطه رقم 2 يا البنات. هنا كما راكم تشوفوا عندي حبه نتاع بصل متوسطه. البصل لازم يكون الاحمر يا البنات، كما راكم تشوفوا هذا الفيولي بنفسجي، هذا يعني ماشي البصل الابيض هذا، لانه قوي يعني. وكما نقولوا البصل غني بليزانتيبيوتيك، يعني غني بالمضادات الحيويه بطبيعه الحال، وراح تنفعكم بزاف في نزلات البرد. انا راني قطعتها كما راكم تشوفوا بعد ما غسلتها، بعد ما قشرتها وغسلتها اكيد. هنا عندي 7 سنينات نتاع الثوم ولا اكثر. راح نزيد نقطعهم ايضا رقيقه كما راكم تشوفوا. والثوم راكم على بالكم باللي راهو نافع جدا لامراض نزلات البرد والزكام الى غير ذلك، السعال، الربو. وبالنسبه للثوم ايضا غنيه بالمضادات الحيويه، يعني مثل البصل. الثوم والبصل معروفين انهم قاتلين يعني للجراثيم والفطريات والميكروبات، وخاصه الامراض الفيروسيه مثل الامراض تاع نزلات البرد والزكام والعطاس الى اخره، وبحث الصوت ايضا. اذا راح نقطعهم هكذا رقاق كما راكم تشوفوا. بطبيعه الحال الفيديو راه يعبر على نفسه، وراه تنتفعوا بزاف ما شاء الله يعني، وترتاحوا في هذيك الليله، يعني ترتاحوا فجاه تقولوا سبحان الله العلي العظيم. يعني البصل والثوم راهم مذكورين في القرآن الكريم، والزيت الزيتون أيضا، وعسل النحل الطبيعي أيضا، يعني فيهم فوائد عظيمة جدا. هنا عندي برطمان زجاجي لازم يكون معقم بيان، يعني يكون مغلي في شوية نتاع الماء وقطرات نتاع الخل هكذا، ونخليوه ينشف مليح، ونحطوا فيه البصل والثوم اللي كنا قطعناهم مع بعضهم. إذن هكا كما راكم تشوفوا. كما قلت لكم مذكورين في القرآن الكريم البصل والثوم والعسل وزيت الزيتون، يعني فيهم منافع وفيهم يعني فوائد ما شاء الله. راح نغمروا هكذا البصل والثوم تاعنا بزيت الزيتون. لازم زيت الزيتون يا البنات تكون بارده وتكون حره يعني طبيعيه، ماهيش هذيك الزيت الزيتون تاع الحوانت، هذه الاحسن والافضل اللي معصوره بالبارد. وهنايا راح نزيد نحليها بالعسل الحر الطبيعي كما راكم تشوفوا هكذا، باش تكون المكونات ممزوجة مع بعض، وراح تعطينا علاج يعني مبهر، علاج مفاجئ، يعني خلطة سحرية فيها بزاف منفعة ما شاء الله ولا أروع. كما راكم تشوفوا نغلق عليها هذاك البرطمان الزجاجي، ونبقى نحرك كما راكم تشوفوا، ونخليوها يعني تترقد. نخليو هذوك المكونات يترقدوا. اكيد الحراره كما نقولوا هذيك اللي توجعنا كما نقولوا تاع البصله في المعده والثوم، هذيك الحراره راح تقتلها الزيت كما راكم تشوفوا، تقتلها زيت الزيتون يعني. تكون طيبه ومرقده، وتاكلوا مغرف كبيره عند النوم. نتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا. اذا كان عجبكم الفيديو ما تنسوش تبارطاجيو مع اصدقائكم واحبابكم عبر التواصل الاجتماعي لتعم الفائده للجميع. اترككم في رعايه الله وحفظه، مع السلامه.